السلام عليكم. كلشي بخير مزيان. حنا عايشين حنا في هذا المجتمع هذا اللي صراحة بنادم كيآمن بالمظاهر اكثر من زعما اللي توقع زعما في الواقع. بما ان الناس مختلفة بزاف، علاش؟ حيت شي وحدين تكون مثلا عندهم تكونوا منافقين، وشي وحدين تكونوا مثلا تيجوك زعما يجوك face. بحال مثلا شي وحدين هادوك اللي كيجيوك face صافي، كنت ما تعجبوش شي حاجة ما كتعجبوش فيك، صافي تيجي يقولها لك نيشان. هنايا الاخر بعدا كتنقص عليه بزاف ديال، تلخص عليه المراحل، ملي كتجي face كتلخص عليه المراحل. بما ان شنو خص يكون شي واحد يدير معاك شي واحد دار معاك شي حاجة ماشي ليه normalement، ما تقولوش ليه زعما شنو درتي، ما تقولش ليه شنو درتي، يقول لك ما كنتش كتمشي هو هذاك، لا راه مع الوقت، لا راه كان عندي شي مشاغل، لا كان عندي شي امتحانات قضيتهم، شي حاجات كانوا عندي مهمين. كتخلي الاخر في حيره، ما كتعطيش الوقت، خليه هو يدير مجهود. شي واحد دار معاك حساب خليه هو يدير معاك مجهود، اش تقول ليه؟ هادي مهمة بزاف. كاين واحد النوع الاخر اللي تيكون فيه الفعايل. يعني شنو؟ دابا انت تكون معاه مزيان وكيستغل داك المزيان اللي فيك، كيستغل داك الضعف اللي فيك. تيبدا يقدر ينصب عليك، يقدر ياخذ لك مثلا المعلومات، فهمتي، ويدير مثلا ويوظفهم ضدك انت الا وقع لك شي مشكل معاه. حيت بنادم اكثر ديال بنادم خايب بزاف. علاش؟ اولا بنادم مصلح في اي حاجة، كاين المصالح بزاف. شنو هي المصلحة؟ المصلحة بان شي واحد عيط لك خصك تعرف واش عيط لك، واش توحشك، ولا بغى يعمر الفراغ ديالو. الا كان يعمر الفراغ ديالو هذا تتسمى بان تتسمى، مصلحة، زعما بغى فيك مصلحة. وغالبية الناس اللي كتشوفوهم اللي عايشين معنا في الواقع كلهم مصلحيين، زعما اكثرية ديال الناس مصلحيين. كتشوف مثلا شي وحدين خارجين مع الدراري، تكون الدراري مثلا مخلطين مع البنات، تكون عاوتاني مثلا شي وحدين تكون ما باغيش يخرجوا، ما قادرش نقولوا لا، خارجين زعما بزز. هادشي كامل تكون اصلا هادشي كامل تكون فيها مصالح. علاش يكون فيها المصالح؟ انت شوف راسك بعدا هو الاول، واش كيعطوا لك الناس، كان عندك اقبال، الناس كتصوني عليك، تكون مثلا يلا تشوفك مثلا خرج معانا، غبرتي توحشناك، فين كنتي غابر. واش هادشي تكون زعما عن حب، زعما بانه عطاك واحد القيمة، ولا مصلحيه باغيك على مصلحتك، ولا كيسول فيك واش غبرتي، واش دبرت على راسك. حقاش هكا خاصك تشوف، هكا انت خاصك تشوف، ما تشوفش بان تشوف مثلا الناس كاين عندهم الكليكات، كاين عندهم الصحاب بزاف، عندهم كتقول صافي راه هما مقبولين، لا راه. لا راه عندهم اقبال ولا اصلا كيحبوهم ولا لا. هذه علاقة تكون علاقة مصالح، ماشي حبا فيهم، زعما مصالح. بحال هذاك النوع اللي تكون مثلا غادي مع شي وحده، تكون مثلا غادي مع شي واحد، غادي مع شي وحده تيوصلها زعما للدار، مثلا شي واحد تشوفو مثلا تيوصل شي واحد حتى للدار، تقول سعداتهم عايشين حياة سعيدة، زعما مكرهتش نكون بحالهم، وما مدركتش بان وصلتها للدار، ولكن وصلتها للدار داير واحد الشاب هضرة خاوية، وغادي وصلتها للدار وراجع للدار على رجليه. دابا تصور معايا، وهادي كتسمى بان فيها مصلحة، كتشوف بان فيها مصلحة. علاش؟ ملي كتوصل شي بنت للدار يعني راه محتاجاك اصلا، هادشي ماشي مشكل. المشكل الكبير هو بانك ما مدركش بانك انت خصك تاخذ، انما كتعطيه خصك تاخذ اي حاجة في هذه الحياة هذه، فاخذ وعطاء. الا كنت كتعطي بزاف، بحال الخطرات كتكون انت مثلا تعطي مثلا باغي تبغي دير زوين، تعطي مثلا صداقه، دير مع شي واحد زوين بلا مقابل، حقاش كاين فيها حاجة فيها مقابل، حاجة ما فيهاش المقابل. يعني الا شي واحد كان ياخذ منك بزاف وانت باغي تاخذ، انت من حقك تاخذ، من حقك دير الصحاب، من حقك يكون عندك مثلا علاقات زوينة، من حقك تهضر في شي حوايج، في شي امور باغي تدوي فيهم، ومن حقك انت ما باغيش تدوي في شي امور ما باغيهمش. حقاش الانسان الا شافك ما باغيش شي حوايج، الا شافك مثلا كتقول لا غيقلب عليك. علاش؟ حقاش حنا المجتمع ديالنا كيعمر الفراغ ديالو، يعني بنادم تيقبل على الدل باش يفرغ يقبل على الدل، يفرغ زعما يلقى الفراغ ديالو مع بنادم في شي خدمة، في اي حاجة، ما يقدرش بنادم يقول لا. علاش؟ حيتاش هذا تسمى دل، بنادم ما يقدرش يقول لا، حقاش عارف راسو الا قال لا يقدر يقلب عليه صاحبو، يقدر ما يبقاش يدوي معاه، خص ضروري يدير ليه الخاطر، ضروري خصو يدير معاه زوين، فهمتي؟ المهم هادشي اللي كاين. العلاقات مدركين على المصالح، وانت خصك تقدر تقول لا شي مثلا ما عجبكش، تقول شي ما عجبنيش، حسيتي براسك مضيق عليك، تقدر تمشي، خصك تلاقى مع الناس اللي كيصفكو منك، زعما كيمصو منك الدماء، زعما غير كياخدو بلا ما يعطيو. خصك تفكر، خصك تطور الهضرة هادي كامل، تطور في البال ديالك. من حقك تعيش مزيان، من حقك تدبر على راسك، من حقك تخدم خدمة مزيان، من حقك تكون باخر عليك. هادشي كامل تيقولوا لنا حنا في المدرسة، ما تيقراوهاش لينا، ولكن خصك تعرف وخصك تكون مدرك وما تثقش باي حاجة، وما تثقش بالخوارزميات، وما تثقش بنادم اغلبية كذاب. كتشوف الواقع اللي كتشوف في الزنقة، الناس عايشين وكاين البيران وكاين تشوف كاين بنادم بزاف، تلقاهم جالسين، تلقاهم عندهم عشرات، كاين العشرات تكونوا خارجين برا، داكشي ما تثقش. تقدر يكون 20 خارجين وشي ما حامل شي، ولكن بيناتهم شي مصالح. اي حاجة تبدا على المصالح، ملي كتسرع المصلحة راه كيرميك في la poubelle. المهم سنة هنايا، تهلاو في راسكم.